بالله طفى النور، طفى. طفى النور. انا طالع كنت طفي اللمبه. تنسدح قدام الناس، قم. انسدح قدام الناس؟ عيب انسدح قدام الناس. اجل انسدح قدام من؟ قم تنسدح خالد. طف اللمبه، طفها، طف الثاني. بالله طفها كلها يا محمد، كلها كلها. يا الربع، يا حبتنا، يا الربع، هل هاو هل هاو جو جو ووت ووت هلو هلو. اسمعوا، انا برقد وصحوني بعد ساعه، باخذ لي على قول جدي الله يطول عمري، يطول لي عمري. طول عمرك. يا ولد يا ولد، دقيقه. انت قعدت تفوت. دقيقه دقيقه دقيقه. طول لي عمري. الله يطول لي عمري، اللهم امين. المهم باخذ لي شسعه شسعه، اتحداكم تصحوني بعد دقيقه. شوف ترى قلبي دليلي دايم حيقول لي يعني كذا، جيبوا شيء يخليني اصحى من النوم. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اني اسالك يلا اخ دقيقة. اضحك على جد يا اخوي، سبحان الله، لا تضحك الا مصلي. اضحك على الشيبان من اول، انا كنت الكوميدي حق العائلة، وكل ما جيت اجلس عشان الشيبان اذا جو يجلسون قاموا واذا جاي يقوم قال واذا كلها الله يعني يخلينا ويخلي لكم الشيبان. وكنت انا ورع عمري 21، واذا جيت عند جدتي قلت دقيقة هي يا وجهك عسى عظامك، الله يذكرهم بالخير. ثم الحين انا جتيني طبيعة وهلها وهذه مسكت. انا والله ما اشوف ترى وش تكتبون، بس صحوني من النوم يا الرب. لا اله الا الله، ترى يمكن نكتب قصيده احنا راقدين. لا اله الا الله. عزوز تكفى انت ترى البث شغال. الله يعافيك يا رب. تدري اني اعرف الحين انت اذا جاك النوم صوتك تغير؟ كذا معروف كذا. يعني النوم هذا ليش يجي في الوقت اللي ما تبغاه يجي، واذا بغيته يجي ما يجي؟ عبد الله يجيك يجي النوم. لا لا صدق يا عزوز، ليه؟ هل هو مستقصدها يعني ولا مشخصنها؟ هو متعمد. يعني انا اذا بغيته يجي ما جاء، واذا ما بغيته ما بيه جاء. وش يذكرك الموقف هذا فيه؟ ليش؟ وش انا سالك. والله اذا كنت جالس معك وش حاول تذكر. انت تاكل مكسرات؟ تدري اذا سولفت وانت مغمض عيونك انها احلى تسولف وانت مفتح عيونك. يشتغل الخيال معك. انت اذا غمضت عيونك تسولف؟ لا. ليه؟ ما اعرف اتكلم اذا غمضت عيونك سكر فمك ما حتلقائي. يمكن شابكين السلك واحد. والله صدق افصل الفيش، خل الفيش العين وفيش الفم الحار. قسم بالله كلها. ها؟ انا فمي ما يسكر. اذا غمضت عيونك ما عاد تهرج. لساني يضبط بس فمي ما ينسكر، كنت اسكر. يا كيف كثر سواليفي وانا مغمض عيوني يا اخي. يا ولد عندي سؤال محيرني. الحين اذا جينا نرقد ليش نغمض عيوننا؟ ليش مثلا ما نسكر فمنا؟ نسكر يدينا؟ ليش العيون نغمضها؟ جاوب. ها؟ هذا والله سؤال وجيه، لكن سؤال وجيه لازم تفكر يا عزوز. والله قاعد افكر بس صعب مره. ليه يعني ليش ما مثلا اذا جيت ترقد ما تسكر خشمك؟ برضه صح. انا ادري انه صح عزوز، ابي جواب مقنع. انت فتحتني على اشياء. انا وش؟ خلتني افكر في اشياء ما قد طرت في بالي صراحه. والله لازم يصير عندك افاق بعيده وخيال واسع. انا تعمقت اكثر ترى. تعمقت اكثر في ايش؟ انا قاعد اقول سبحان الله كيف كلنا خشم وعيون وفم وما نشبه بعض. خلقة الله. الله، واحيانا تلقى لك اثنين يشبهون بعض بس واحد تحبه اكثر من واحد. والله اني تعرف. ليه طيب ليه؟ يعني تحس انه في شيء يا اخي. يا اخي الحمى هذه اللي ورا الضلوع هذه، الحمى هذا كبرها وراها تتحكم فينا يا اخوي. النطف هذا سبحان الله. كيف؟ تراها الحمى عادي. انا ودي ليش حطوها قلب كذا احمر وهي ما هو بنفس الشكل؟ هذا شيء ترى تساؤلات لازم نلقى لها جواب يا عزوز. اول من رسم قلب وقاموا يسوون بص يهبوا يا وجيههم. والله يا الربع اني ما دانيهم. اللي حتى اخوياي يا الربع، اخوياي اللي يعني اقدرهم واعزهم، ترى اسف وربعنا، والله العظيم اني اسف، بس كذا شفت كل واحد يقول والثاني يقول ما ادري كيف والثالث، والله اللي انقد على عمري يوم اني كنت اسويها يدع على البلا. الحين من اول من اخترع ذا الحركات اللي ما تصلح؟ يا اخوي هذه افضل علامة. ها عزوز. ابدا يا ابوي معك. طيب من اول من رسم القلب؟ وليه؟ يا اخي يقولون انه دكتور وليس دكتور من؟ دكتور امريكي. دكتور امريكي. اي نعم. رسم القلب بالشكل هذا. اي يقولون انه هو القلب سبحان الله. عاد ما ادري المعلومة نسيتها صراحه، بس انت عندك اسئلة ما تطلع على بالي. يا اخي انا تعبان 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 من افكاري يا اخوي. شوف، اما ان افكاري مجنونة ولا ان ولا أنا مجنون. ولا ان الدنيا مجنونة، ولا اني وصلت مرحلة المفروض اني ما اوصلها من الادراك. احيانا في كل شيء له حد، اذا تعديته مصيبة. للحب حد، وللكره حد، وللمرجله حد، وللدين، حتى الدين، تدري الدين له حد؟ دين الله. اذا زدت على الحد هذا انت ما انت من الدين في شيء. خاف الله في نفسك يا مسلم، تدخل مرحلة الغلو. خاف الله في نفسك. اخ يا عزوز اخ، تدري اتمنى اني انا مولود وين؟ وين؟ تتوقع انت؟ وين؟ اتوقع منك شيء غريب. والله انا اتمنى اني مولود في غابه مثل طرزان. طيب. شوف طرزان من كثر ما عاش مع الحيوانات صار يفهمهم. فعلا والله تستمر. ها؟ انا اتوقع اني خلصت من البشر، بروح انتقل لعالم اخر. ولا اصير مثل الله، وش كنت تتابع مسلسلات اطفال كراتين؟ انا ايه. انا كنت احب اكثر شيء يعني. ايه. بس اتوقع انك تعرفت الماوكلي. ما دقيقة بسألك، الحين انتم في البيت صح كان في بنات وعيال؟ صحيح. ما كنتوا تتهاوشون على التلفزيون؟ الا هذه كل المجتمع كذا اتوقع. البنات لهم توجه والورعين لهم توجه من يوم اننا صغار. والريموت وش كنت تتابع عزوز؟ ماوكلي. ماوكلي تحبه؟ مرة، والعصا اللي كانت ذيك اللي تروح تدور وترجع. خبر الله ايه السهم. كانت هي هوايتي. انا كنت احب زورو. تذكر ايام افلام الفيديو؟ فيديو ما كان في سي دي، كان في كاسيت. وكان يسوي زد. ايوه كنت احب زورو، احب عدنان ولينا، احب وش بعد؟ هايدي والله ما احبه على كثر الناس تحبه. وش بعد؟ يا رجل. بس هادي كان اكثر شيء يشتغل لانهم كانوا مدلعين اكثر منه. دقيقة، زورو وعدنان ولينا، وش بعد؟ يا اخوي كنت اتابع مصارعة وانا ورع، بصراحة. واذا خلص المصارعة رحت اطبق في الورعين اللي الصغار اللي عندي. ها؟ اي طال عمرك، لا جو ربكني. ويش؟ يا الربع. تسوي مساج. ها؟ هلو هلو اوه هلو، حلو حلو. ها؟ يكاتبين يتابعون الموت الاحمر، الموت الاحمر وشان هو؟ شيلة فهد المفاصلة. اسمع، احنا وش كنا نسولف فيه؟ هذا محمد لايق جاني وقام محمد منو؟ محمد لايق. محمد لايق؟ تو محلك شباب. فيلم كرتون؟ لا هذا اللي جنبي جالس. محمد بندر. لا، محمد رايق. وين؟ ترى لي صور، يلا يقعد like. قم محمد، قم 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 قم. في ذمتك؟ والله اسمع. يا ليل، تعال تعال، الله، تعال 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 يا مسلم. عادي عادي، دقيقة. لا، دقيقة مرهق. انا دقيقة عمي، دقيقة. نعم، هي الحاجم الظامي. ايوه كم الله، سلامتكم يا رب، والله ان عيوني. like، comment. انت بس عيونك الحلوات هذه هي اساس المشكلة بيني وبينك. رمشك مشقة ونظراتك مواذي، كيف اكمل سالفة قدام عينك؟ وراحتينك من سهم عينك ملاذي، كل ما ضيعت عطني راحتينك. اب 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 اب, أب. هذا والله الرجال اللي يجيكم بالعلوم، هذا والله الشاعر اللي ما يشق له غبار، حي والله راسه. امس ابى اكتب ابيات قصيدة، قلت يعني اذا الله يسروا، عندي من القصايد في الملاحظات اللي ما اقدر اني انزلها، ومن ضمنها قصايد قد وعدتكم فيها ولا نزلت لمآرب يعني اخرى. المهم وانا اجلس يا طوال الاعمار على ركبه وساق، براد شاهي رايح براد شاهي جاي، يا مدير عطني زود حبق، يا مدير هات المكسرات، يا مدير عطني الماء، يا مدير عطني، واحرق الافكار. اجها منا، روح امشي اقعد. الين شككت في اني ما عاد اني بعمر الاول. عمر اللي لا، وقمت اهندبها واجيها منه واجيها منه. لا، ما يوم تحوس، شفت الشيء من بدايته، اذا تحوس ادري انه زين، واذا ما تحوس وجاك مثل السفره، اذا ما جاء فيها عواكيس. شوف السالفتين ذي خلطتها في بعض، ما لها اي دخل في بعض، وقلتها لكم وانتم عاد شوفوا لها حل. خلاص يمكن كبرت، انا الكبير بعين هذولا وذا، ما ودي اصغر في عيون الطيب. تكفون يا ربعي، عشينا عشينا، عشين طيحة القوي، عشين طيحة البعير، عشين طيحة اللي تحبه. ياك اي والله انها كويت توجع وجع. اذا كان فلان في عينك كبير كبير مرة، وفجأة أصبح أصغر من الذرة لا يرى بالعين المجردة، آخ الشعور. الله لا يجعلنا وإياكم ننحط في هالمكان وفي هالموقف. ابشر بس عاد انت اول، بيض الله وجهك، هاي ابشر بنا، مبشرين وسالمين من الشر. عمر ضيف مبارك ولعب مبارك، من هو؟ عمر نام وارتاح. هاي. ها دعس بالله، يسوي مرة ثانية مرة ثانية، again again. تحداكم تعرفون هذا من؟ تحداكم، يلا سوي سوي سوي. هاي. ولا حد عرف. بالله يسوي مرة ثانية مرة ثانية. ما فهمت علي؟ ايوه سوي. كونان اللي في داخلك انت وياه طلعه، واذا طلعته رجع مرة ثانية، لانه ما هو بجاي لك بعلم. هذا انسان متخفي، شخصية نادرة، ودولته مستقلة وشخص.